يفتى بجواز العمل بالمذاهب الأربعة باعتبار وضع الأمة أو حاجة الأمة. أولا، العمل بالمذهب ذاته هو شرف وحسن اتباع والتزام، وكان الماضي كل الناس تقرأ مذهب واحد وتدرس مذهب واحد، لكن كما ذكرت الآن لم يعد هناك تجسيد للمذهب الواحد. حتى في المدارس ربما تجد اللجان اللي تشرف على المناهج ربما جمعت من هنا وهناك، لكن ونحن من هذا المنبر نتكلم مع الذين لهم ارتباط بالمذهبية في الواقع الشعبي، الذي عليه العمل والذي عليه الحق أن الإنسان لا يتخلى عن مذهبه أصلا، وعليه أن يلتزم بمذهبه، وهذا طريق تعبد إلى الله، لأنه لا يوجد في المذهب أصلا خلل. فإن كان هناك حاجة اقتضتها الظرف للفرد وليس للمجموعة، أن تفتى هكذا المجموعة غير مذهبكم، للفرد، فالإسلام فيه السعة. أولا تجد أحيانا في ذات المذهب سعة، فإن وجدت في المذهب سعة فهذا تعمل به، حتى لو كان من مثلا على أي معنى من المعاني في المذهب ذاته ولو كان قولا ضعيف، المهم موجود في المذهب. لم تجده في المذهب بالإمكان الإنسان أن يقلد، فالمذاهب كلها مذاهب إسلامية آخذة من مصدر واحد من الكتاب والسنة، جائز العمل، لكن ليس بالانتقاء. أن الإنسان ينظر في المذاهب إيش السهل، إيش السهل في المذاهب. حصل مثلا في مذهب معين أنه المتعة سهلة وما شاء الله، بدين ما نحن نتعب حصلنا الأمور مسهلة، قال هذا الزين اللي بغيناه المذهب. وجد المذهب الثاني المرأة مع تنقض، أخذ من المذهب الآخر هذا القول، أخذ في التيمم من مذهب آخر. صحيح أن العامي لا مذهب له، لكن مع هذا وذاك فإن احترام المذهبية داخل الواقع الشعبي وداخل حياة الناس هو أضبط للحياة بكل عمومها وأضمن لقبول عملك. وإن كان الإنسان بينتقل إلى مذهب آخر في مسألة جائز عند الضرورة، بينقل مذهبه بالعموم ما يتأتى للعالم، كما قال البارحة حبيب سالم الشاطي أنه ما يمكن يسلم لأي إنسان بينتقل من مذهب لمذهب. والذي يدور الآن في مرحلتنا التي نعيشها هي مغالبة وليست وعي علمي. لما تجد إنسان مثلا يترك مذهب ويرجع لمذهب، هذه مغالبة ما هي مبنية على أساس علمي. كما ضرب لكم المثل البارحة أن الإنسان مثلا قد يصلي في صلاة من الصلوات لأجل المغالبة ما يذكر البسملة، لا يذكرها سر ولا يذكرها جهر، صارت عنده حساسية منها، ما عاد يقرأ البسملة. هذه يدل على أنها مغالبة، ما هو مبني على علم أو انتقال من مذهب الشافعي إلى مذهب مثلا أحمد. لو كان هذا الانتقال على معناه السليم صحيح ويسلم للرجل ولا يعارض، لأنك انتقلت من مذهب صحيح إلى مذهب صحيح. أما أن يكون المسألة للمغالبة فأن يصل إلى هذا الحد، هذا شيء من الانتقاء الغير محمود، وربما يؤثم على هذا الفعل إذا فعله لمجرد المغالبة أو كما يسموها في زماننا المنافسة، فهذا ما يثاب عليه، لأنه مبني على شيء من تأصيل الحقد في الدين أو المخالفة في الدين التي لا ينبغي أن تفعل ذلك. لكن من حيث الجواز في التقليد للمذاهب عند الحاجة والضرورة مع سؤال أهل العلم، حتى لا يكون الإنسان هو يعبث، فيسأل أهل العلم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فمن سأل عن أي مسألة جاز له التقليد. ثم أن المسائل اللي نحتاج للتقليد فيها بسيطة، مسائل قليلة، فلا ينبغي الإنسان أن يهز واقع المذهب ويغيره، خاصة لمن يرغب أن يكون له صلة بمدرسة الإسلام الأبوية. لاحظوا أن الدفاع عن مدرسة الإسلام الأبوية المذهبية النبوية هذا عند بعض الرجال العلماء الكاملين أصل ومبدأ، وأناس لا يفهمون هذا ولا يدركونه، يعذر حتى يفهم، فإنه لا يعني أن الدين كله عبث. الدين حتى في عصر النبي صلى الله عليه وآله وسلم كانت مذاهب، كانوا الصحابة لهم مذاهب، ولو وقفتم فقط على مذهب عائشة عليها السلام في العقائد لو وجدتموها تخالف كثير من الصحابة، لكن ما أقيم عليها نكير، بقي مذهبها وسكت عنه لأنه لم يأخذ به أحد، لكن هو مذهب، ولكل من الصحابة كان مذهب. وعندكم لما تقرؤون كمغني بن قدامة أو كالمجموع على المهذب ستجد كيف يتكلم معك، وهذا مذهبنا، هذا مذهب فلان، هذا قال فلان، هذا كذا، هذا كذا. هذه الأقوال يعرضها لك لاتساع العلم، وما قال أحد بأن مذهبا يسقط على الإطلاق، بل يأخذ الإنسان بالمذهب ويحترم المذهب في أي بلدة كانت ويعمل بالعمل. لما زرنا
صنعاء في أحد السنوات، ودخلنا الجامع الكبير، تعرفنا على جملة من العلماء، فصلينا معهم العشاء، فصلى بنا الإمام وصلى بجانب أحد علمائهم كنت أعرفه، فرأيت الكل مسبل ما يضعون يدهم هنا، فأنزلت يدي معهم وصلينا. وبعد الفراغ وخرجنا إلى المنزل وجلسوا العلماء، فكان اللي بجانبي يخبرهم يقول أنا رأيت من الشيخ أبو بكر، مع أنهم ما يحبوا اسم أبو بكر، لكن البعض يعني هكذا قد يرى في الاسم شيء بحكم الإشكال التاريخي عند الناس. فكان يقول رأيت الشيخ أبو بكر يدندل أيديه، والله إنني سررت وفرحت وصليت صلاتي باطمئنان. فقال لو كنت أنا في مسجده في العيدروس بعض قد جاء وزارنا لن أضع يدي هنا كمثله. فقال ولو يكلم أصحابه ولو فقهنا هذه الظاهرة لوجدنا أن ما بيننا خلاف، هو بيننا تعصب. لو فعلنا فعله لكان ما بيننا خلاف. يعني لو أنزلت يدي إيه بيحصل؟ يعني عملي ما بيقبل. طيب أنا قلت الإمام زيد من أهل البيت الكرام، فما في إشكال في التقليد عندما أفعل هذا لأجل أجمع قلوب الناس. لأن الآن الإشكال في تفريق الناس. قالوا أن الإمام الشافعي صلى في مسجد أبي حنيفة وهو قد توفي، فلم يذكر البسملة إلا سرا، فقام طلبة العلم بعد الصلاة، وغالب طلبة العلم قد يكون فيه الاستعجال، قالوا يا شيخنا هل بدا لك أمر؟ بيكتبونه مسألة. قال لهم فعلت ذلك أدبا مع صاحب الضريح، مع أبي حنيفة، لأن مذهبه هكذا. إذا اتسع العلم ما في أي إشكال بالنسبة أن تعمل بعمل أي مذهب. المهم لا تعمل عمل والعياذ بالله يخرجك عن دائرة الإسلام كما قيل في المذاهب الشاذة. المذاهب الشاذة ذكرت لي قصة رجل أو الأستاذ هذا اللي يتكلم في التلفزيون. الحقيقة اللي يتكلمون هؤلاء في الأجهزة يعرضون أنفسهم للعالم بكل نماذجه، فلذلك فرق بين أن نتكلم في الشاشة وبين أن نتكلم مع هذه الوجوه المباركة، فرق كبير. فالإحراج قد يحصل. ثم لما أتكلم مع واقع أنا وإياهم نعرف بعضنا البعض. لما تتكلم من الشاشة أنت تتكلم مع الشيطان يسمعك وأتباعه يسمعوك، والدجال يسمعك وأتباعه يسمعوك، ولا بد أن تقوم أمامك القائمة حتى يذلوك لتعتذر عن حق كنت عليه. فلذلك لا مشابهة. فلو افترض أن أحد اعتذر في تلفزيون لأنه ذكر القرامطة بشكل أو بآخر، القرامطة معروف، يعني هذا رأي أهل السنة. ورأي أهل السنة لما نقول أول يجب أن نعرف لماذا نرجح مذهب أهل السنة. لأنها مذاهب شعبية وليست حركية، يعني لم تقم بقوة سلطان ولا بالسلاح. أي مذهب يأتي بقوة سلطة أو بالسلاح هذا مذهب حركي. هذا ما دامت القوة قائمة سيتحرك، انقطعت القوة نسيوه الشعوب. لكن مذاهب أهل السنة الأربعة لم تقم بمعارك، لم تنتشر بحرب، هي انتشرت بين العلماء، انتقلت في العالم قبلتها الشعوب. أما القرامطة سلطة عسكرية، وممكن أسمي أكثر من فئة. المعتزلة سلطة سياسية فرضت الرأي بالقوة وبالأوامر من داخل بيت الخلافة. من لم يقول بخلق القرآن فشهادته باطلة وهو مخترق الديانة، أو كما يقول فاسد العقيدة. هذه سلطة. فكل البحث اللي ذكرته لكم لا يتكلم عن القضايا المربوطة بالسلطة، هذه لها علامة استفهام خاصة وبحث خاص. أما فقه الشعوب والديانات بعمومها جاءت لأجل الشعوب، فالشعوب هي المأمونة على الدين إذا تفقهت وإذا علمت. فعندما نتحدث عن أي مذهب الآن، مثلا المذهب الإمامي أو المذهب الشيعي، ما في خلاف، هو مذهب للإمام جعفر الصادق، نقبل ما جاء به جعفر الصادق. لكن الإشكالات التي وردت فيما جاء به من خبط وخلط في المذهب في قضايا والعياذ بالله لعن الشيخين أو ما يتعلق بهذا الجوانب من الأمور التي نتوقف عن الكلام فيها لأن لسنا بحاجة إليها. هم يمارسوها، هذا شيء يخصهم، ما اعتدينا على أحد ولا نازعنا أحد في مذهبه ولا سافرنا إلى بلده. لكن كيف عندما يأتي إليك ويغزوك هل نقبل الغازي وإن كان مسلما؟ نقول قف عند موقعك واقبل مذهبك ولا بأس، لكن أن يكون بديل عن مذهب آخر هذا تحريش وليس سلامة. هذا المقصود به
فيما يتعلق بأي مذهب من المذاهب الشاذة. فإذا قلنا الباطنية أو القرامطة أو أي مذهب، لأنه حتى الشيعة ليسوا كلهم على باطل، فيهم مذاهب معتدلة تعي هذا الوعي وتفهمه. فمن كان معتدلا في أي مذهب جاءت القواسم المشتركة معه، ومن كان غير معتدل ندعوه إلى القواسم المشتركة فيتخلى عن شيء. أنا أعجبتني كلمة أو سمعتها من أحد الإخوان في مؤتمر قطر الأخير الذي حصل فيه خلاف بين بعض العلماء، حتى كان القرضاوي ينازع أحدهم، فكان أحد الشباب الذي كانت له 3 دقائق يقول: ليت إخواننا، هكذا يقول أمام الناس، ليت إخواننا من الإمامية يصدرون فتوى بمنع سب الشيخين كموقف، مقابل أن يقبل أهل السنة موقفا آخر. قلنا إن كان القبول هو عبارة عن تداول مصالح فهذا فشل، وإن كان هذا فعلا عن وعي لأجل تصحيح أوضاع الخطأ الذي عندنا والذي عند الغير، هذا مشروع مهم ومفيد، وبهذا يمكن أن يكون الالتقاء على القواسم المشتركة. المسألة الأخيرة، ليس الفقيه المقدم هو أول من أظهر الصوفية في حضرموت، لكن هو أول من أظهر التصوف في بعض جوانب حضرموت، يعني مثلا كتريم أو الوادي في بعض مواقع، لأنك لابد أن تعلم أن الطريقة القادرية كانت موجودة في شبان وفي الغرفة وفي دوعا قبل وجود الطريقة العلوية أو الطريقة الشعيبية في تريم وما حولها. هذه كانت موجودة من قبل، إلا أن الإمام الفقيه المقدم ما رغب لما رأى من بعض الأساليب التي رآها في نفس أسلوب الطريقة ما ناسبته من طريقة ومن أخرى، بقي متعايش معهم وتعرف على كثير منهم. حتى عندنا نحن مثلا الشيخ بجمال معروف الشيخ أبي بكر بن سالم، لكن ليست طريقته علوية، طريقته قادرية. البعباد في الفترة السابقة طريقتهم كانت كذلك قادرية. فالطرق الصوفية مثل أهل السنة هي طرق متنوعة والهدف واحد، لكن الذوق الذي جاء به الإمام الفقيه المقدم كان سببا له، أنه كان يريد أن يتخذ طريقة تتناسب مع منهج آل البيت، بحيث أنها لا يظل محتاج لمن يعلمه من أهل التصوف الآخر. فلذلك اتخذ الطريقة الشعيبية وصاحبها في المغرب. ما عرفنا في طريقتنا أوضاع الشاذلية في المغرب، ما عرفناها. في المغرب موجودة الطريقة الشاذلية، لهم أوضاع ولهم حركات في عبادتهم، في حركاتهم، في ذكرهم، ما نقلت إلى حضرموت. الفقيه المقدم ما كان محتاج إلى نقل أسلوب، هو كان محتاج إلى سند عالمي في ما يتعلق بشان الدعوة الجديدة اللي يريدها فقط. مثل ما ترى الاعتراف، دولة قامت جديدة تبحث عن اعتراف، فهو أراد أن يقيم اعتراف عالمي بمنهج حضرموت الذي يريده هو أمام أكثر من طريقة موجودة في الوادي. فلهذا استند إلى الطريقة الشعيبية كسند. أما أساليب الطريقة وأساليب العبادة وأساليب العلم في حضرموت بقيت على نفس الأسلوب الذي كان موجودا في تريم بمنهج أهل البيت ومنهج الشافعي ومنهج الأشاعرة في العقائد وغيرها من الأمور المعروفة. حتى الحركات التي يعملها بعض الصوفية في بعض الأوراد أو غير ذلك ما نقلت إلى حضرموت على الإطلاق. وما زاد بعد ذلك مما جاء من دخول بعض الأساليب الصوفية جاءت متأخرة في عصر الشيخ عبد الرحمن السقاف وفي عصر الإمام العيدروس كضرورة من ضرورات المرحلة أو كتشابه لما رأوا عند أولئك من وسائل الطريق ووسائل التصوف في تلك المرحلة. عفوا. الأستاذ أحمد صالح بفضل. خذوا الميكروفون. خذوا الميكروفون. جزاك الله خير ونسأل الله عز وجل أن ينفع. في الفترة الماضية العلامة بن عبيد الله يذكر عن الشيخ سالم بن فضل أنه يعني في حصل نوع من يقول انحراف مع بعض العلويين. فيعني ايش رايك في وضعيه الشيخ سالم بن فضل، خصوصا مع ما سمعنا عن بعض الاساتذه وهو الاستاذ مفلح او شيء في الفتره مع التعايش اللي حصل، يعني قضيه الصراع والتعايش، يعني يذكر في هذه النقطه والموضوع هذا. الحقيقة الذي يشار إليه من أي صراع دار أو اختلاف لا يعدو كونه اختلاف عالم مع عالم
تحت دائرة تفاهم معين في شرعة واحدة وفي بلدة واحدة وفي منهج واحد. هذا الذي نعرفه، ولأن نعلم أن الإمام سالم بن بصري هو أحد تلاميذ الشيخ سالم بن فضل. الشيخ سالم بن فضل جلس 40 سنة في العراق، وجاء إلى حضرموت ونشر المذهب السائد كما هو معلوم، وإن كانت له آراء فهو مجتهد أو بلغ إلى درجة الاجتهاد، فإن ظهرت له أي آراء لا تجرح لا تقدح في المذهب القائم. أنا مستغرب جدا لما يكون مثلا إنسان يقول سالم بن فضل كان معتزلي. طيب فليكن معتزلي، بإمكان العالم الذي يتبحر في العلوم أن يحمل أكثر من فكرة، ولكن ليس حجة على أن حضرموت كانت معتزلين أو أن بافضل كانوا معتزلة لأن جدهم عرف شيء عن الاعتزال على الإطلاق. اليوم قد أطلع أنا على مذهب الإمامي وأميل إلى بعض الأفكار، ممكن قد أطلع على مذهب الحنفي وأميل إلى بعض الأفكار. سيدنا الإمام الحداد يقول: وددت أن أتى مذهب مالك في النجاسات، إلا أن الأدب مع سلفي يمنعني. يعني معناه لما قال هكذا أنه تحول مالكي. كثير من الناس يتصيدون لسبب ما، وأنا دائما أقول كما أن هناك تسييس المذاهب فهناك تسييس للتاريخ. فالتسييس أنا ما أمنع أحد، كل إنسان له حر أن يكتب، أي إنسان يكتب في هذا الباب ما في إشكال، لكن نقول أن الحقيقة أن حضرموت عرفت المذهب الأباضي، كان معروف في حضرموت ومنتشر وكانت له سلطة وقوة ولا إشكال في ذلك. بل أن الإمام المهاجر حاور الكل، وبعد الإمام المهاجر حاورهم سالم بن بصري كما ذكر بن عبيد الله في إدام القوت أو في شيء من كتبه، سماه بهذا اللفظ، قال: وقام الشيخ سالم البصري العالم التبتح، يعني كلمة قليل أن نعرفها في اللغة، بهذه اللفظة تكلم عنه بأنه قال حتى أضرع خدود الأباضية. يعني حتى الألفاظ اللي ذكرها ابن عبيد الله عالية وراقية تشير إلى أن هذا الرجل استطاع أن يناقش أصحاب المذاهب الأخرى فتأدبوا، انطفأت نارهم. واليوم نحن لو ناقشنا أي صاحب مذهب أو صاحب رؤية، وقد ناقشنا، فخفتت المشكلة. وفي كثير من إخواننا السلفيين، في إخواننا الإماميين، ناقشناهم وجالسناهم وبدأنا نتحاور معهم، وانطفأت تلك النار التي تخبو في القلوب. وأنا جلست حتى مع بعض سفراء، كان لنا لقاء مع سفير إيران في جدة، وناقشنا في فقه التحولات ومواقفها مع علي، وقال بهذه اللفظة، قال: لو علم أصحابنا هذه المواقف لا تقاربنا مع أهل السنة. هكذا يقول بنفسه. فأنا زدت من باب الاحتياط، قلت: لعل قولكم هذا تقية، من باب الاحتياط، لأن الإنسان لما تخاطب الآخرين تجد علم، والعالم يعي، والعالم ممكن يطلع على أكثر من مذهب. لماذا يقال أن آل البيت بلغوا درجة الإمامة؟ ما الإمامة؟ ما هي الإمامية؟ إمامية مذهب ممكن يتمذهب أي واحد، لكن الإمامة لا، الإمامة يصل إليها وهي تساوي درجة الاجتهاد. راحوا يفلسفونها، قالوا القطبية وشوشوا على أنفسهم ودخلوا لها العيوب. هي الإمامة مرتبة فتح يبلغ إليها الإنسان من أهل الله. إذا بلغ من أهل العلم إلى هذه المرتبة ممكن يطلق عليه لفظ المجتهد فيما يساوي مفهوم الإمامة عند أهل البيت. وهذا يطلع على كل الأقوال في المذاهب. سيدنا الإمام العدني قالوا أنه كثير من الفقهاء طعنوا في بعض تصرفاته وقالوا أنها مخالفة لظاهر النصوص الشرعية في أمور معينة في دراستهم له. لما رد عليهم الرد قال لهم أن هذا بلغ مرتبة الإمامة. بالطبع اللفظة قال القطبية، فهو يعمل بكل المذاهب، يعني الاختيار المذهبي لمثل هذا يجوز. الإمام عبد الرحمن السقاف لما جاءته بعثة من اليمن، يعني من نواحي اليمن، إلى حضرموت، وقالوا: ما مذهبك؟ قال لهم: أنا جنداري من جنادرة السلطان. شوفوا اللفظة، يعني أنا مجتهد من مجتهد الكتاب والسنة. عاد بغى الترجمة ذي، مع أنه شافعي، لكن دائما يعرفون كيف يقيسون الأمور. سيدنا الإمام عبد الله حداد لما راح إلى مكة للحج استقبله الناس واستعظموا أمره لما رأوا عليه من جلالة وهيبة، فسأله أحدهم: ما مذهبكم؟ قال له: مذهب الكتاب والسنة. لأن لو قال شافعي بينازع، لكن يعرفون كيف يصيغون مثل هذه العبارات. وفي كل الأحوال عرفنا وعلمنا أن الارتقاء والارتفاع يعالج كثير من هذه الأمور. نعم. أستاذ محمد الهادي. الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا هو مداخلة في جنبات السؤال، يعني
بالنسبة للسؤال هو هل حصل صراع بين مذهبين من المذاهب الأربعة مثل ما نعيشه الآن يعني؟ لأن نحن لو وجدنا خريطة العالم الإسلامي طبعا كان الطرق الصوفية كلها منتشرة في العالم الإسلامي جميعا يعني، ثم انتشرت بالقوة يعني أو السياسة المذهب أو الفكر يعني الوهابي يمكن نقول، والفكر الشيعي أو المسيس. الصوفي أنت قلت الصوفي انتشر بإيه؟ لا، هو العالم الإسلامي لو استعرضنا الخريطة العالم الإسلامي نجد كل الطرق الصوفية منتشرة في العالم الإسلامي سابقا يعني. ثم انتشرت الطرق أو الفكر الوهابي إلى جانب الفكر الشيعي. لأن أنا لاحظت جلست مع ناس من نيجيريا قال دخلت الشيعة عندنا عن طريق السفارة، تسييس يعني. الفكر الوهابي انتشر في أفريقيا، في شرق أفريقيا، كذلك في الهند إلى جانب الفكر الشيعي انتشر بالهند، في أندونيسيا في السابق. أحدد السؤال هل في صراع ما بين المذاهب الأربعة؟ إذا كان الجواب لا، إذن نستخلص أن الصراع الآن في العراق مثلا أو في بعض الدول يعني ما بين مسلم والمسلم ما يدخل ما بين الصراع ما بين المذاهب الأربعة هذه، إذن يكون صراع سياسي يعني. أكيد. شكرا. عفوا. طبعا الجواب أنت بنفسك ذكرته، وهو صراع سياسي. هو صحيح. مذاهب الأربعة أولا مذهب الإمام أبي حنيفة وأحمد والشافعي ومالك، هذه المذاهب الأربعة يسمونها مذاهب أهل السنة. فهذه المذاهب كلها أهل السنة موجودة في العراق، إنما الصراع ليس الآن بين أهل السنة، الصراع الموجود بين السنة وبين الشيعة للأسف. وهذا المذهب مسيس، وقد كانوا يعيشوا من قبل في توافق، وكلهم إخوان في الله، وكلهم أهل مذهب إسلامي واحد، لكن أي رؤية تسيس تثار ويدفع عليها فتفعل الصراع. والمسلمين أحيانا بحكم قلة العلم وسرعة الاستماع لأي حركة تحصل في الأرض، وخاصة كثير من الصغار وكثير من المصلحيين يدفعون بالأمور دفع غير حسن. بالطبع لما ذكرتم في مسألة تسييس لأي مذهب، ممكن الصوفية تسيس أحيانا، حتى الصوفية في بعض المراحل سيست، استخدمت في بعض الأحوال سياسة. ولهذا نحن أيضا نوصي أنفسنا باعتبارنا ننتمي لمذهب الشافعي ولنا صلة بالمدرسة الصوفية التقليدية في حضرموت وما فوقها، أننا نحذر من أن نسيس أو نسيس. فإذا تسيست الدعوة إلى الله أو التصوف أو المذهبية بدأ الخبط والخلط، وبدأ الإشكال، وبدأ الشيطان يدخل من هذه الثغرة ويمزق. وبالطبع حصلت قضايا بين الحناف وبين الشافعية، حصل صراع، لكن ليس الصراع مبني على تسييس دولة أو نظام، وإنما صراع أتباع. صراع الأتباع هذا يحصل، يعني أنه مثلا المالكية يختلفون مع الشافعية كتلاميذ، الشافعية يختلفون مع الحنفية كتلاميذ، هذا يحصل في كل التاريخ وليس منه إشكال، بل ربما كان منه تفعيل إلى حد ما إذا ما حصل فيه مثلا عواقب وخيمة. هذا يحصل في كل المدارس العلمية. لكن إذا انتقل الصراع من يد العلماء إلى أن يكون على إشراف سلطة أو على إشراف منهج كافر أو على تسييس معين كما قلتم، في بعض الأحوال قد تتدخل في هذا سفارة، قد تتدخل في هذا أمور، هنا يصبح الأمر خطير، وهذا يفجر أوضاع الشعوب. ولهذا يدعى كل إنسان مسلم أن يتنبه لذلك، ويدعى رجال التصوف في العالم خاصة الآن في هذه المرحلة، الآن في مرحلة الوسطية والاعتدال المتكلم عنها، ربما تكون مرحلة مسيسة، أن تسيس قضايا التصوف أو قضايا المذهبية أو قضايا الطائفية، هي دعوة أضعها من هنا لنفسي ولغيري. نحن يجب أن نفقه المرحلة، وإذا قرأنا المراحل السابقة لا نقرأها لمجرد الرواية، نحن يجب أن نقرأها للاعتبار، وكما قلنا لا نورث الحقد لأولادنا، ولا نورث الحقد لتلاميذنا، ولا نورث الحقد لشعوبنا ولمرحلتنا. البطل الصادق المخلص الذي ينزع فتيل الحقد ويعيد للناس مفهوم السلام. أنا بأي مذهب كنت أعترف للآخر بمذهبه، لكن بشرط ألا أحرش ولا يحرش ولا يحصل أي خلاف. لو رأيت أي إنسان في أي مسجد يصلي على غير مذهبي، أنا أعرف أنه على مذهب رسول الله. لكن عندما يبدأ يمنعني من قنوت، أمنعه من بسملة، أنا سيست الإسلام.
سيست الدين وحصرت الإسلام في رأيي وفي فكري، ومن هنا يبدأ الصراع. فكما ذكرتم كثير من المذاهب من غير تسميات استخدمت أسلوب التحريش، أو جاءت هي بدم، يعني ما جاءت إلا بقتل وبدم وبسيطرة. بالطبع هذه خارجة عن دائرة نقاشنا. نحن نتكلم مع منهج السلامة الذين دعوا إلى التعايش، ونضع هذا كفكرة نتعاون عليها في إيجاد نفس الرؤية بطريقة أو بأخرى ما يتناسب مع الزمان، مع المكان، مع الحضارة، مع التقدم، مع التطور. بل أدعو حتى طلبة الجامعات، طلبة الكليات، طلبة الأكاديميات أن يفعلوا هذه الرؤية، ونبدأ نضع مشروع سلام بديل أن نضع مشروع صراع الآن في الجامعات، وصراع في العزب، وصراع في الشوارع، وصراع كلها كتل وفي تحريش. غيروا هذا الأسلوب. إلى متى ونحن نتوارث الصراع؟ تعالوا بنا نسمع كلمة سلام. الرجل بمفهوم الرجولة الذي يصلح الواقع لا يفسده، حتى لو كان السابق مفسد أو كانت الرؤية خطأ، صحح بصواب، لا تصحح خطأ بخطأ، فتعيش الأمة ثمرات الصراع عبر التاريخ، ونعيش على هذا المعنى من معاني الفشل. وقد منعنا النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك، ومنعنا القرآن، وجزاكم الله خير. الأستاذ خالد بن شيخ المساوى. تفضلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكرتم وأفدتم في هذا الجانب، وهو جانب التعايش بين المذاهب، فجزاكم الله خير الجزاء. وذكركم في هذا، أنتم ذكرتم التعايش بين المذاهب، ومن خلال الطرح يتضح أنه الجانب أوسع مما هو بين المذاهب. نعم. فالتعايش بعمومه مع صنوف الأفكار المختلفة والمذاهب المعتبرة والمذاهب الخارجة عن دائرة أهل السنة والجماعة، أو الشاذة أو النقيضة أو شيء من ذلك. كل ذلك لإثبات مفهوم التعايش بضوابطه، لأن التعايش هذا مبدأ جاء به الدين والإسلام، بل وثبت التعايش حتى بين المسلمين والكفار، فتعايش مع الذمي وتعايش مع المعاهد وتعايش مع فأخذ التعايش مفهوما واسعا في ديننا. إن شاء الله نأمل أن ينتقل إلى واقعنا ونفهم التعايش على وجهه. فالذي ذكر مثلا التعايش مع مذاهب معتبرة، وهو مع المذاهب الأربعة التي هي معتبرة، فهذا تعايش من قديم، ومع مذاهب معتبرة لها أصولها تنصب في الكتاب والسنة. وكما ذكرتم سيدي أنه ما حصل بينها وبين خلاف في هذا، لأنها كلها تنصب في الكتاب والسنة. كذلك التعايش مع المذاهب الأصولية من مذاهب الاعتقاد وغيرها، التي ابتثت في انبثقت من نصوص الكتاب والسنة، والتعايش مع إن كانت تسمى يعني بهذا المسمى يعني مذاهب، أو مع صنوف الطرائق التصوف التي هي مقام الإحسان كما ذكرتم. فهذا تعايش واسع كما قلنا. الذي أريد أن أفهمه وأتساءل فيه، يعني الآن في خضم المعترك الذي يعاش اليوم في هذا الواقع، وقضية التعايش مع وجهات نظر متعددة، وربما تكون أحيانا نقيضة تماما، وأقصد نقيضة أو شاذة خارجة عن دائرة أهل السنة والجماعة، يعني أو كانت في زمن مثلا محصورة مقصورة شاذة فعلا. الآن مثلا ربما تظهر فكرة وتنتشر ويحملها أناس كثير، وتنتشر انتشارا كثيرا، ربما تطغى على جانب المذاهب المعتبرة هذه. نحن طبعا نعيش في هذا الزمن، نعيش أفكار مختلفة ومنتشرة. الإعلام له دوره، والوجوه المختلفة التي تظهر لنا من خلال هذا الواقع الإعلامي الواسع المبتث لها تأثيرها ولها في هذا الواقع. قصدي من هذا مثلا كيفية التعايش في ظل مثلا أمر واقع. أحيانا قد
أنتم ذكرتم أن المهاجر جاء في خضم واقع صعب، ولكن استطاع بحكمته وحنكته وخلقه وما أعطاه الله تعالى أن يحول هذا الواقع. يعني أنت ذكرتم إما بحجة دامغة أو مثلا بالخلق الواسع، وهذا الذي نريده اليوم مثلا في واقعنا. من الذي يفهم هذا سواء من مختلف صنوف المذاهب المختلفة؟ ثانيا، يعني كيفية التعايش هل يعني التعايش فتح باب السعة إلى حدود بعيدة جدا؟ لأن هذا أمر يفرضه واقع الإنسان في بعض الظروف، فنفتح باب السعة التي ربما تحمل أي مذهب، ونفتح له مثلا باب ونرى هل مثلا له وجه مثلا من كتاب الله وسنة رسوله، مع أننا مثلا نعلم أن النبي عليه الصلاة والسلام في كثير من الأحاديث أخبر أنه ستأتي أمور وينبغي أن يتخذ الواحد منها موقف في بعض الأمور. فهل مثلا التعايش هذا تفرضه المرحلة الواقعة أحيانا للضرورة؟ نحن مثلا الآن مثلا عندنا في حضرموت المذهب الشافعي، أنتم ذكرتم أن الإمام الشافعي راعى الإمام مالك وبعض العلماء، هذا في جانب مذهبي، في جانب فقهي. فمثلا بلد معروفة بمذهبها الشافعي، هل مثلا ننشئ فيها تعايش مع أفكار مختلفة مثلا ووجهات نظر متعددة في نقاط مختلفة ويفرضه التعايش؟ هل واقعنا ربما أحيانا الواقع يفرض أنك تتعايش للمصلحة، لكن هل يخرج التعايش هذا إلى دائرة التساهل أو إلى دائرة السعة؟ ثم ما الذي مثلا ينبغي أن الإمام المهاجر لما جاء ذكرت أنه بحجة دامغة، نحن محتاجين إلى توضيح. مثلا أنا أتعايش وأضع طرحي وأضع حجتي وأضع، تحتاج فعلا إلى نهضة قوية جدا وواعية جدا بالحكمة حتى في خضم هذا المعترك الكبير الذي نرى هناك تضاؤل في مذاهب أهل السنة والجماعة، وفيما كان عليه الأمة بدأ التضاؤل وبدأ الخروج إلى الدائرة الضيقة في وقت اتسع فيه جانب أفكار مختلفة. فالذي أسأله أخيرا كيفية التعايش مع صنوف الأفكار المختلفة والمذاهب المتباينة والأطروحات التي تأتي من هنا وهناك. ماذا يعني هذا التعايش؟ هل يعني هذا التعايش مثلا القبول؟ هل يعني مثلا السعة في هذا رعاية لدفع المفاسد؟ فهمت. هذا الذي أريد أن توضحه. شكرا. باختصار، أولا إذا أردنا أن نعالج أو أن نكون ممن يفهم مفهوم التعايش ونعمل، أولا يجب أن نضع دراسة تاريخية دينية، يعني قراءة تاريخية دينية. الآن لما نتكلم عن الواقع وكأنه مثل واقع المهاجر، واقع المهاجر جغرافيا يختلف، واقع المهاجر أدبيا يختلف، واقع المهاجر محليا وعالميا يختلف. فنحن نذكر ما نستفيد منه في أسلوب المهاجر. أما عصرنا فهو مختلف تماما، وقد ذكرت لك أن مرحلة الغثاء التي سماها النبي هو الذي شرح حالنا وظهر عندما نكون غثاء كغثاء السيل، كلنا بكل نماذجنا، ومسك لك المذاهب السنة من حيث المواقف لا من حيث التعبد. في أولياء وفي صالحين وفي علماء وفي فقهاء، من حيث العلم والتعبد به هذا علم ما في إشكال، لكن من حيث المواقف غثاء كغثاء السيل، ما لنا قرار، ما في استقرار ولا قرار. ولهذا المرحلة اللي احنا فيها صعوبة أول حتى من حيث التقييم، لأن المرحلة هذه هي المرحلة التي أوعد بها النبي وأخبر بها. فمن يريد أن يعمل على هذا المبدأ ليفهم التعايش، أولا في تعايش سلبي وفي تعايش إيجابي. لا يعني التعايش أنك تتنازل وترمي بضوابط المذهب أو ضوابط السنة أو ضوابط الدين لمجرد جبر خاطر للآخر، ليس كذلك.
ولكن أولا تضع دراسة تاريخية وتتفاهم مع الآخر وتتلاقى معه على مفهوم التعايش على أنماط. في تعايش أنا ملزم به مع أي إنسان مخالف لي، وهذا واجب شرعي، لكن هذا ما يعني أني ناقشته في دين أو ناقشته في صلاة أو في أسلوب. لكن أصل السلام واللقاء والكلمة الطيبة والأسلوب الحسن هذا جزء من التعايش، وقد عايش النبي الكفار. وفي دائرة الإسلام ذاته أتعايش مع من يكون حولي ممن ربما يخالفني حتى باطلا، كما تعايش النبي مع المنافقين. وهذه أساليب بينة في مكة والمدينة فعلها النبي كأسس في التعايش. عندما أكون في ظاهرة الصراع اللي حصل في تاريخنا، نحن نعيش أزمة غير عادية، نحن نعيش أزمة تسييس لا علاقة لأحد فيها. الآن اللي نعيش نحن ركام كما قلنا مسيس من غير الإسلام، من غير الإسلام. فلذلك يجب أن نفقه وأن نبرز لمن يرغب أن يسمع أن الآن الصراع اللي تتكلمون عنه هو بين سنة مصنعة وبين شيعة مقنعة. هذا كلام يحتاج تفسير، ربما لو كشفت الموضوع يغضب الكثير، لكن القراءة التاريخية الدينية الربط بين الديانة تقول هكذا. لا السنة الصحيحة موجودة في الواقع ولها صولة وجولة، ولا مفهوم المحبة للبيت والنبي الواقع اللي هو مفهوم التشيع الصحيح موجود في ساحة الحركة المؤثرة. المؤثر هو من يملك أو من يهيمن أو من يتسلط أو من لديه الوسائل القوية، هو أشبه ما يكون بالغابة، القوي هو الذي يسيطر. فنحن الآن نتحدث مع الشعوب ونبين أن أهل السنة إذا كان في هناك ناس يحبون أهل البيت كشيعة بمعنى آخر، إن كانت محبة مقبولة، إن كانت تسييس لا غير مقبولة. فهمت؟ لكن نعطي في الحوار، لأنه ربما فهم، ربما أدرك، ربما كان مغشوش، ربما كان جاهل، مثل ما كنا مع السلفي أو الوهابي أو أي مذهب، مثل ما كنا الآن مع السياسيين. نحن مهملين قضية السياسة، السياسيين في الأحزاب أيضا كذلك جزء مما ينبغي أن يسمعون. هل يملكون حل؟ هل يحاولون بمفهوم واعي؟ أيضا هم كذلك عليهم جزء من المسؤوليات على أي مسمى من الأحزاب، لأن هذا واقع إسلامي أو أرض إسلامية. فهذه البؤر المتنوعة المتكتلة تعيش أزمة غير طبيعية، وربما الكشف الواضح فيها لا حاجة له الآن. فهمت؟ لكن يجب التعايش مع الكل، وأن يكون الراغب في التغيير أن أولا يصبر مع الإخلاص مع الصدق. يوجد الله سبحانه وتعالى من يسمع، قد لا يسمعك الغير، لكن اسمع، ضع حيث يمكن أن يسمعك. قد يسمعك 10، لا تستعجل على 100. قد يعارضك 1000، لا تستعجل على معارضة، فليعارض. قف على أرض صلبة مع 10، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة، بشرط بإذن الله هذا 1000 يتحول يوم من الأيام مع المدى، لأنه دائما أي فكرة في لها عمر زمني، مثل السيارة، مثل أي بضاعة، شوف مكتوب عليها أنها تنتهي. أي شيء مصنع له مرحلة، في أفكار مبنية على مراحل عليها ختم، هذا هو. فأنت إذا كنت ممن يريد أن يشرب الماء الزلال الصافي اللي غير معلب، يجب أن نعي أن الماء الصافي فيه شوائب، يحتاج إلى شيء من الصبر، لكنه طبيعي ما في إشكال. والعالم كله مصنع، الأفكار مصنعة، الآراء مصنعة، الطرح مصنع، الأفلام، الإعلام، كل شيء مصنع. حتى الآن بعض الناس الرؤية حقته مصنعة وهو ينام، مصنعة لأنه ذهنه مأخوذ مما يراه في هذا الواقع، متأثر، انعكاس الواقع اللي يعيشه. فعلى العموم بالطبع نحن نحتاج أن نفهم التعايش ليس بهذا المحاضرة محدودة وقصيرة وعلى حسب فهمي البسيط، لكن ما وضعتموه يحتاج كما ذكرت إلى شيء من السعة، وبالإمكان أن يتسع أي واحد من الشباب في هذا المفهوم حتى نغنيه ونعطيه موقعه الصحيح إن شاء الله من البحث في المستقبل وفي الأيام القادمة، والعفو على الإطالة. عندي هنا بعض الأسئلة في ورقة. قال: أعتقد أنه لا يوجد في هذه المرحلة وفي هذه الفترة صراع مذهبي، وإنما يوجد هناك تطاول على المذاهب المعتمدة من فئة لا مذهب لها، بمعنى كيف يستطيع أن يتعايش صاحب مذهب على من لا مذهب له؟
والسؤال الآخر: أعتقد أن كلمة التعايش مقارنة بكل ما ورد في المحاضرة كلمة غير مناسبة. السؤال الثالث قال: من حيث اللغة ولا من حيث إيه؟ طيب معلش نقبل الرأي، بارك الله فيك. السؤال اللي بعده قال: ضربتم أمثلة عن من سبق أنهم استطاعوا أن يتعايشوا مع غيرهم، ألا يوجد في زماننا من حذا حذوهم؟ نأمل إن شاء الله. أما موجود أنه لا يوجد صراع مذهبي، يعني لفتة سليمة من حيث الفكرة، أنه يوجد تطاول على المذاهب، كلام سليم، لكن أيضا يوجد شيء من الصراع بين أهل المذاهب، لأنه كثير من يتكلم بالمذاهب لا نغفل فقه الحنابلة، في فقهاء، في علماء، ربما لما تتكلم معه تجد علمه يدل على أن الرجل صاحب مذهب، ولكن حول المذهب ما هو إلى تطاول، ممكن نقول إلى تفعيل الفكرة التي هو يؤمن بها، تفعيل الفكرة التي بها تحولت إلى صراع. يعني لو قلنا الكل متطاول قد يكون البعض غير متطاول، لكن جاهل، ما هو تطاول؟ جهل، اندفاع، لم يفهم، لم يدرك، فتعميم التطاول قد نظلم الآخرين. فنقول صحيح أنه في غالبية متطاولة وهذا ما يلاحظ، لكن في أشخاص يصلح معهم التداول والحديث، فهم أصحاب مذهب ولهم رؤية، إنما قد يأخذ بهم الجانب الطبعي وهو عالم أو داعي أو صاحب علم، لكن غلب عليه الطبع أكثر من الشرع، فحصل عندهم مثل هذا النقص. أما مسألة التعايش هي في اللغة معناها صحيح، لكن ما عرفت إيش وجهة النظر الذي يتكلم عنها الأخ، هل هو من الجانب اللغوي أو من جانب آخر. ممكن نستفيد في رسالة أخرى تكتب إلينا حتى نستفيد، ولا يعدم الإنسان الفائدة من أي من يضع الفكرة أو الرؤية، فكلنا نحتاج إلى المعرفة والعلم، وبارك الله فيكم. سؤالنا يقول: ماذا بعد التعايش؟ وهل يكمن داء الأمة اليوم في عدم التعايش فقط؟ نحن نعيش، ما هو مسألة التعايش، نحن نعيش غثاء. النبي قال: أنتم غثاء كغثاء السيل، وفي رواية: حثالة كحثالة الشعير، لا يبالي الله بهم في أي واد. النبي يكاد أن يكون مجروح وهو يتكلم هكذا. واحد يقول لك أنت غثاء، والنبي يقول حثالة. ما السبب؟ السبب في ذلك أن الحالة اللي نحن فيها متردية للغاية، لكن الأمل موجود، لأن الطائفة كما قال لا تزال طائفة من أمتي، ما هي طائفة فرقة ولا حزب ولا جماعة، طائفة أفراد في أمة محمد في هذا العالم لا يزالون يساعدون الأمة على إنقاذ أنفسهم، هذه الطائفة اللي يتحدث عنها. فلا شك أن ما بعد التعايش التفاؤل في أن الله لن يضيع هذا الدين، لن يضيع هذه الأمة، ولا زلنا حتى الآن نرى تسامي للإسلام في العالم، نرى ظهور للإسلام في العالم، بل نرى هذه الوسائل التي لها أثر سلبي قد أثرت في العالم، وأثرت في كثير من الشعوب، وأثرت في كثير من المخالفين، وساعدت على تقارب وجهات النظر. في خير كبير في أمة محمد وفي تفاؤل كبير، وأنا أعتقد أن الأيام القادمة على ما فيها من فعل للشيطان، وما فيها من تدمير، وما فيها من تسعير، وما فيها من تحريش، أيضا موجود حفظ رباني، وفي ناس لهم دور كبير في الخير وفي تجميع كلمة الأمة، وفي صلاح ظواهر وفي صلاح بواطن. وبالمعلوم نحن لا نحتاج أكثر مما قاله الله: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك. نحن ما نفكر في الأكثرية، وقليل من عبادي له الشكور، والغرباء الذين يحيون ما أمات الناس من سنة الحبيب، نسأل الله أن يجعلنا وإياكم منهم. جزا الله الحبيب خير الجزاء على ما أفاد وأجاد في بحثه. ونذكر الإخوان الحضور بفعاليات يوم غد، وهي ستكون في ثانوية النهضة